الشخص الوحيد اللي علم على الإحدعشري بباب الحارة، ورح تتفاجأ مين هو. الشيء هذا تعلم عليه بالجزء الأول، هو طبيعي لأنه الإحدعشري يعني ما كان إلا بالجزء الأول، ف طبيعي يكون تعلم عليه بالجزء الأول. قبل انزل حط لي like، كثير مبسوط من دعمك، دعمك كبران كثير، يعني عم يجينا 4 like يا زلمة، شو بكون يا زلمة؟ مولعينها كثير. اليوم بدي 5 like. ايه الشيء اللي صار مع الإحدعشري هو انه تعلم عليه بالجزء الاول بالعلقه الوحيدة اللي علقها، تقريبا عليه علقتين غيرها، ولكن هي العلقة اللي ظهرت هي مع ابو شهاب. نعم ابو شهاب علم عليه، ابو شهاب علم عليه. انتوا ما انتبهتوا انه قبل ما يجي الزعيم ابو شهاب عمل له هيك، دفشه على الحيط، حطه على الحيط، هاي ابو معروف فخبطه، قام اجى ابو معروف ضربه على رجله لابو شهاب، عمل هيك. ولكن الشيء اللي كان راح يصير بعدها انه راح يحط السكين ويشرطه تعليمه وخالصه، ولكن اجى الزعيم وقال ابو شهاب بس. الناس كلهم بيمسكوا شواربهم، ابو صالح الزعيم بس ولا بيمسك حواجبه، ايه وقفوا bye، السلام عليكم.